ام اللي كامل نتمناوها. ماما راني خارجه مع صحاباتي، معليش تعطيني 20,000؟ كيفاه 20,000؟ روح شوفي الخزانه، دي 500,000 من تماك، 20,000 ما تكفيكش. ماما راني رايحة نشري وحده اندومي. شاهو تشري باطا وحده؟ روحي تشوفي دي ال porte-monnaie تاعي وشري 10 بايط. يا جماعة انا نعست، نروح نغسل الماعن و direct للرقاد. والله ما توشيها كيف هذه. روحي بتي رقدي وريحي، انايا نغسل الماعن وانا نسيق كاع، وكي تنوضي من الرقاد تلقيني طيبت لك الاندومي اللي تبغيها. ماما ديت 10 معدل. ومن بعد كديتي 10، شكون اللي قال لك 10 ماشي مليحة؟ normal، المهم ما طلعتي اسيدي كاع تدي 8 ولا 9 عادي. كاين فصول واحدة اخرين وكاين عوام واحدة اخرين ومازالت الدنيا طويلة. ماما شتي هذوك صحاباتي اللي حكيت لك عليهم البارح، هم رايحين 10 ايام يحوسوا كامل، معليش تخليني نروح معاهم؟ ما نقعدوش بزاف. ايه معليش يا بنتي، روحي مع صحاباتك وفرحي وحوسي، وهذه الخرجة عليا انا اللي نخلص لك كلش كاع، ما تقلقيش.